هو ممكن يكون في كتاب يخفيه البعض لأنه بيكشف الحقيقة؟ ويا ترى جمال حمدان كان يعرف حاجة أكبر من إن هي تتقال؟ هل موته في شقته الصامتة مجرد حادث ولا نهاية محسوبة وبدقة شديدة جدا؟ ليه اختفت أوراقه؟ وليه اختفى الطباخ؟ وليه كل ده حصل قبل نشر كتابه اليهود أنثروبولوجيا؟ مش هدفي هنا أثير أي جدل ولا هجيب حاجة من عندي، أنا هقول القصة زي ما حصلت، بالتحقيق، بالدليل، بالأسئلة اللي لحد وقتنا الحالي محدش جاوب عنها. والسؤال هنا، مين هو جمال حمدان؟ وإيه حكايته اللي زعلتهم قوي كده؟ وفين الثلاث كتب اللي ضاعوا أو اتسرقوا من شقته يوم وفاته؟ وليه وفاته أكثر جدل من حياته نفسها واللي كالعادة ضد مجهول؟ خلينا نشوف أصل الحكاية. معاكم سميرة عبد الغني وانتوا بتشوفوا قناة اقرأ الكتاب. جمال حمدان، الاسم اللي لو اتقال لازم يتقال بعده كلمة عبقرية. اتولد سنة 1928 في محافظة القليوبية في بيت بسيط لكنه غني بالعلم. أما بالنسبة لوالده فكان عالم أزهري فقد وظيفته بسبب موقفه اللي مليان شهامة ضد الاحتلال البريطاني وقتها. البيت البسيط جدا كان هو بداية رحلة التحول. الولد العادي البسيط جدا اللي قدر يصبح أكبر مفكر في العالم كله، اللي قدر يجمع ما بين التاريخ والجغرافيا والسياسة في مادة واحدة. ولكم أن تتخيلوا أن نفس الحاجة اللي حولته لأهم مفكر في العالم كله هي نفسها اللي زعلتهم قوي. بس يا ترى هم مين؟ أدينا هنعرف وإحنا ماشيين. درس في كلية الآداب قسم الجغرافيا في جامعة القاهرة، وطبعا كان الأول على دفعته، وده اللي أهله إنه يسافر ويكمل تعليمه في إنجلترا. خلص تعليمه ورجع بس السؤال هنا، هو رجع زي الأول ولا إيه اللي اختلف بالظبط؟ العالم والمفكر والكاتب والجغرافي جمال حمدان لما رجع مش بس رجع كعالم جغرافيا، لكنه مفكر شامل قادر يشوف العالم والأماكن بعيون مختلفة تماما عن كل الناس اللي حواليه. بيقرأ الكتب والعالم والأماكن والأحداث بعيون كده ومنظار مش أي حد يعرف يستخدمه. ويمكن ده اللي زعلهم. كتابه الأشهر على الإطلاق واللي لازم يتدرس كده كمرجع هو شخصية مصر، دراسة في عبقرية المكان. لكنه أبدا مش مجرد كتاب جغرافيا، ده مشروع كامل لفهم قوة مصر. واللي بيقول فيه جمال حمدان إن مصر مش مجرد دولة، دي ظاهرة جغرافية متكاملة. موقعها واللي بيمنحها مركزية قوية جدا هو نفسه اللي بيعرضها للخطر. أما النيل مش مجرد نهر أبدا، ده هو نفسه سر الحضارة، لكنه كمان شرط لاستقرارها. أما عن هوية سكانها فدي حكاية لوحدها، واللي وصفها جمال حمدان بإنها حكاية القرن. جمال حمدان ساب مصر من هنا ومسك في الناس اللي لا بتفهم ولا بتتفاهم، وده لما ألف كتابه اليهود أنثروبولوجيا. هنا بقى نستعد للكلام اللي حرفيا حبس أنفسهم وخلاهم يزعلوا قوي. وهنا بقى جمال حمدان سأل السؤال اللي يزعل، هم اليهود المعاصرين من أحفاد بني إسرائيل؟ بقول لك هو اللي سأل على فكرة، أنا ماليش دعوة. أو يمكن قبائل تتارية بقى ولا حاجة وغيرت كده لونها في العصور الوسطى، الله أعلم، كله جايز. الله، أمال الموجودين دول يعتبروا إيه؟ يمكن خرافة تاريخية بقى زي ما قال جمال حمدان، الله أعلم، كله جايز. طب ما على فكرة الكلام سهل يعني، وإيه اللي يزعل؟ يمكن جاب مصادر مثلا وبراهين ولا حاجة، كله في المصادر بيبان. معنى كده إنه لو كان كمل كان هيبين حقايق أكتر من كده. مش أنا بقولك نهايته محيرة، لكن جمال حمدان ما كتبش مجرد رأي كده عادي، أصله مش مجرد يوتيوبر كده غلبان زي حالاتنا، كتب دراسة كاملة مدعومة بمراجع أنثروبولوجية وجغرافية وحكاية كبيرة قوي. أما لو جينا لسينا واللي وصفها جمال حمدان بالبوابة المنسية، واضح كده إنه ما كانش ناوي يجيبها لبره أبدا. سينا واللي أمن مصر والشرق كله بيبدأ من عندها. جمال حمدان واللي اتكلم في حكايات حاليا بتحصل بالنص لكن برؤية سبقت زمانها بعشرات السنين. لكن السؤال هنا، يا ترى كل ده ليه علاقة بنهايته اللي اتقفلت القضية ضد مجهول؟ أدينا هنشوف. في الأسابيع الأخيرة من حياته تحركات غريبة كده بتحصل حوالين العمارة،
وده بلسان السكان نفسهم. أشخاص أجانب بيسكنوا فوقه قبلها بيومين، ويوم وفاته بيختفوا تماما. طباخ مسؤول عن أكله وشربه وشبه مقيم معاه بشكل دايم ملهوش أي أثر. جمال حمدان بيتلقى مكالمات مجهولة المصدر مع نبرة كده ما تريحش أبدا. 3 كتب كان شغال عليهم يختفوا تماما، وصحفي قريب منه يتكلم عن أوراق كان بيكتبها بخط إيده النهاردة محدش يعرف عنهم حاجة. في صباح 17 إبريل 1993 واللي هي سنة ولادتي وبيناها كده سنة سودة، يصحى العالم على خبر حريق في مطبخ جمال حمدان. الإطفاء هنا تبدأ توصل وتلاقي جمال حمدان، لكن هنا تحصل المفاجأة. جسم جمال حمدان الجزء السفلي بس هو اللي أصابه الحريق، أما الجزء العلوي مفهوش أي مشكلة تماما. ويجي هنا كلام التقرير أو الطب الشرعي ويقول كلمته. الاحتراقات اللي في جسمه ما كانتش كافية تسبب له الوفاة، لكن الوفاة كانت قبل الحريق أصلا. وفي ظل غياب شهود واختفاء كتب وطباخ وشخصيات تظهر وتختفي، ظهرت هنا سيناريوهات وأسئلة كتير ملهاش نهاية. يا ترى النهاية كانت مقصودة ولا مجرد حادث عابر؟ والحريق اللي حصل كانت حاجة خارجة عن الإرادة ولا كان تغطية على حاجة أكبر بكتير؟ جمال حمدان واللي كتب عن كتير من المواضيع اللي تزعل فعلا، يا ترى كتابه الأخير كان كافي لتحويله من رجل علم لصوت مزعج جدا؟ في ظل غياب الأوراق وتضارب الروايات تفضل الحقيقة في الظل. جمال حمدان اتكلم عن الشرق الأوسط والنيل وسينا وحكايات عن الداخل والخارج، وكتير منها بيحصل وبيتطبق بحذافيره في وقتنا الحالي. وبرغم انه خلاص ما بقاش ليه وجود، الا ان كتبه وحكاياته والكلام عنه ما انتهاش ابدا. وبكده كنت شاركت معاكم أصل حكاية جمال حمدان، المدرس العالم المفكر عبقري القرن. وفي النهاية لو شايفين إن المحتوى ده يستحق والحلقة محتاجة إن هي توصل أكتر لأكبر عدد من الناس، ساعدوني إن هي تنتشر، التفاعل معاها ومشاركتها مع أكبر عدد من الناس. ولو أول مرة تشوف حلقة على قناة اقرأ لي كتابا اشترك معانا عشان ما تكونش المرة الأخيرة. أشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد، مع ألف سلامة.